كان شاهية حويجة حلوة في العشية وما عينكش باش تدخل الكوجينة وتمسخ المعون. اليوم جبت لك recette متاع كيك بالشوكولاتة يطيب في مقلة وبعظمة واحدة. اقعدوا معايا وشوفوا طريقة التحضير. تاخو مقلة تكون ما تلصقش، تحط فيها كعيب عظم، 3 مغارف سكر والسكر حسب الرغبة، 3 مغارف زيت، 3 مغارف حليب، باكو سكر vanillé، 3 مغارف فرينة، 3 مغارف كاكاو، باكو خميرة متاع جاتو، قرصة ملح، وتخلط كل شيء فرد مقلة بالطريقة هذه. ومن بعد تنظف الجناب كما قاعدة تشوف. من بعد نغطيو المقلة متاعنا ونحطوها على الغاز ونقصوا في النار على الاخر قيمة 12 دقيقة، 13 دقيقة، ونتفقدها. هكا الكيك متاعي حضرت. شوف كيفاش العود خرج شايح. نوسع بالي ونقبها الكل بالطريقة هذه. من بعد نجيب شطير كاس حليب ونسقيها الكل مادامها سخونة وما تخافش ما يصير لها حتى شيء. من بعد نغطيها ونخليها تبرد وتشرب الحليب. هكا من بعد مدة، بعد ما بردت وشربت الحليب، نجيب sauce chocolat اللي حضرته في الدار ونشخشخها من فوق بالطريقة هذه. وهكا الكيك متاعنا حضرت، والمنظر وحده يشرح لك البنة. راهي جات بنينة بنينة ومعسلة. ان شاء الله يا ربي تجربوها وتقولوا لي بالسلامة.